يو بيكيني ده مقاس كام ده؟ ده لابس من 6 اشهر كده لحد سنتين 3. 6 اشهر لحد سنتين 3 حسب وزنها. اه ده ب ده ب 55. 55. في منه تمام. الموف واللبن. اهو الواناته اهي متاحه، الموف واللبني. واللبن اهو شكلهم حلو جدا وشكله شيك قوي. بصوا بقى البيكيني دوت شكله حلو قوي للبنات كده، شكلها بتبقى حلو جدا اصلا في السن ده. ده ب 65 جنيه. بصوا موجود البينك والازرق والاحمر، شكله شيك 3 قوي. الوان واربع مقاسات. 3 الوان واربع مقاسات. 4 مقاسات من قد ايه؟ من من سن اول 3 اشهر لحد 3 4 سنين. ودوت من اول 3 اشهر ده ابو لحد 4 شراشيب سنين. بقى مستورد. اه ده عامل كام؟ ده بيبدأ من 125 ل 135. عشان خاطر الماتيريال بتاعته. الماتيريال مستورد. تمام. الماتيريال نفسه. ده مقاسه كام؟ ده بيبدأ من اول 6 اشهر لحد 4 سنين. اعلى سعره اعلى حاجه ب 135 يعني. اسعاره. او بصوا اسعاره اهي كمان. زي كده ده بصوا بقى مستورد. البikini ده برضو مستورد، شكله حلو قوي. ده ب 125. ده عامل 125 3 جنيه اشهر اهو. لحد 4 5 سنين برضه. ده سعره كام؟ ده ب 125. 125. كل مقاسات. 3 مقاسات برضه. 3 مقاسات سعر واحد. ايوه ده مستورد برضه. بيكيني. ده بيكيني مستورد ده برضو. بيبدأ من 3 اشهر لحد 5 سنين 6 سنين. مقاساته كبيره شويه. تمام. منه كذا لون. ده كذا لون. ده كذا لون. ده ب 105 بيبدأ 115. من 115 ل 125. كل ما بيزيد كل السن. مقاس. ايوه كل مقاس. تمام. اهو بصوا. اللي بيكيني زي كده. اه ده مستورد برضه. ده عامل كام؟ ده عامل 100. ده عامل 100 جنيه. 100. تمام. 3 مقاسات. 3 مقاسات برضو بيزيد 3 مقاسات سعر واحد. مقاسات سعر. في كمان الشكل ده ده. عليه رسومات بقى ديزني. ده شكله حلو قوي. ده عامل كام؟ 110. ده ب 110. اشكال ديزني. ديزني في كذا رسمه بقى للديزني. ده في كل الاشكال بتاعت ديزني اهي. جميله قوي، شكلهم حلو وشيك وشكلها كمان حلو. تقدري تجيبي بقى لهم كذا مايو تبدل فيه، يبقى شكلها حلو قوي كده برضو. يبقوا ذكريات كمان لما يكبروا تشيلوا لهم، تبقى حاجه حلوه. في بقى تشكيله كمان من الوان بيس. ده بيلبس قد ايه؟ ده بيلبس من 3 اشهر او شهرين لحد 5 6 سنين. شكلهم حلو قوي. بصوا سعرهم كمان حلو. 120. ده ب 120 وكل ما بيزيد ده لا كله سعر واحد. سعر واحد. تمام. اسعار موحد. ده مستورد. ده برضو شكله حلو برضو، شكل ديزني كده جميل. من 125 ل 140. ده حسب ما السن. السعر حسب المقاس. تمام. في عندك حاجه مصري زي كده عامل 70. بصوا ده شكله لكرة جدا اهو. بصوا الشكل ده كمان حلو قوي ومستورد. ده بيبدأ من 125 ل 140. تمام. ده برضو مستورد. منه كذا لون. منه كذا لون اهو. بيبدأ من 125 ل 135. تمام. بصوا كمان الواناته اهي. شكل الالوانات اهي واضحه وحلوه قوي، وكمان الخامه بتاعتهم نظيفه جدا والفينش بتاعها حلو. بصوا كمان الفينش من جوه ما يضايقش الطفل، او اللي هو يعمل له لو جسمه بقى طبعا مع الميه والشمس هيبقى ضايع لوحده، فمش مستحمل ان هو كمان نجيب له حاجه خامتها مش كويسه. بل بالعكس الخامه نظيفه جدا وحلوه، والتقفيل بتاعه حلو ما يضرش الطفل. في الوان بيس دوت. ده بيبدأ من 120. بيبدأ من ده 120. مستورد. ده خامته حلوه قوي كمان. بصوا التقفيل بتاعه عشان خاطر البنات ما تتضايقش او يلتهب جسمها او حاجه. شكله حلو جدا. ده موجود منه الالوانات بتاعته اهي. الوان كتير. كشمير واورنج. كل الالوانات اهي بتاعته متاحه. الوان بيس اللي عليه جيبه بيبقى اندر. ده اندر من تحت اهو. والجيبه اهي شكلها حلو قوي. ده من 160 لحد بقى 175 حسب السن اهو. اللي زي كده. في الموديل زي دوت برضو وان بيس اهو. ده من 120 جنيه لحد 135. بصوا عشان تبقوا عارفين المقاسات مع السن اهو. بصوا ده الوان بيس. بصوا ده الوان بيس دوت بجيبه والبانتي من تحت، شكله حلو قوي اهو. دي الالوان بتاعته كده الوانها بناتي وحلوه. من 190 لحد بصوا كمان ده بقى شكله جديد لان هو بنص كم برضو، بيبقى حلو قوي يتحافظ برضو عليكي من اشعه الشمس، يبقى يحميكي، شكله حلو. في كمان اللي هي البدل ديت. دي السلوبيت الوان بيس. ده سلوبيت بناتي. بنات. وان بيس برضو. في منه كذا لون.
الالوان اهي بتاعته ده كلها. مستورد بيبدأ من 180 ل 205. بصوا كمان الوانه حلوه جدا وترندي وشكلها شيك قوي. نازل منه برضو الديزني المستورد ده حلو جدا. بصوا ده في منه مقاسات، مقاس كبير لحد 12 سنة. بصوا لحد 12 سنه ويلبس 14 سنه لو هي كمان وزنها وزنها قليل. يجيب معاكوا كذا لون. تمام. بصوا اسعاره اهي عشان تبقى عارفين كل الصيد بتاعه كام. بصوا كمان في بدله، دي عامله زي بدله الغطس. دي بقى الظهر المفتوح. دي عامله مدلعه. دي عامله كام دي؟ دي بتبدا من 150. 150 بتلبس لحد كام؟ لحد 11 سنه 12 سنه. لحد 11 12 سنه. تمام. كمان يا بنات خليكم عارفين ان المايو لازم يجي اضيق شويه يبقى ماسك عليكي في الميه، لان الميه بتمط المايو. في منه بقى الاسود الساده المقفول. اهي بدله مقفوله اهي. بدله وان بيس كده. بصوا كمان في الوان بيس دوت بالجيبه بتاعته. بيبدا من 4 سنين لمعاك لحد منه الحريم. وشورت من تحت، ده شورت من تحت. شورت من تحت. مقاساته لحد الحريم 2 اكس. ده مقاساته لحد 2 اكس ده 2 اكس. تمام. ده عامل كام ده؟ ال 2 اكس ب 275. اللارج والاكس لارج والميديم لحد 2 اكس ب 275. تمام. الصغير بتاعه ب 145 والمرحله اللي هي المحير بتاعتها ب 195. تمام. في مايوهات كمان ولادي عندهم من اول 10 جنيه اللي هي 20. الاول ده عامل 20. ده عامل 20 جنيه اهو. في منه الاعلى شويه، خامته اعلى شويه ب 35. 35 اهو. في منه الوان، في الازرق والاصفر واللبني. كذا لون. تمام. في بقى حاجه زي كده اطفال. بصوا الاطفالي ده رسومات ب 75. تمام. في منه لحد 3 سنين. من اول شهور لحد 3 سنين. في الموديل ده ب 60 جنيه. شكله حلو. من سنه لحد 10 سنين مثلا. تمام. في الموديل ده ب 60 جنيه برضو لحد 10 11 سنه. طب وكل بقى ما بيعلى برضو بيزيد؟ ده كله سعر واحد. كله سعر واحد. الموديل ده كله سعر واحد. تمام. في موديل زي كده ده ب 65. بيبدأ من 65 لحد 75. معاك لحد الرجالي بتاعه. تمام. لحد المقاس الكبير ده، وفي أكبر من ده كمان. المقاسات الخاصة الكبيرة. تمام. ده برضو شبابي. ده شبابي من أول المحير لحد الشبابي. مقاساته من سمول ل 3 اكس. تمام. كل سعر واحد ب 85. 85 جنيه السعر واحد. سعر واحد. ده مايوه أولادي ستريتش. ده شكله حلو. 3 سنين وانت طالع لحد 12 سنة. كذا رسمة بقى، كذا موديل. تمام. ده شورت مستورد اولاد. بيبدأ من 3 سنين لحد 10 سنين. ده سعره؟ ده 120. كله سعر واحد. سعره واحد. تمام. بصوا ده سلوبيت اولادي مصر. دي عامله 150. تلبس من 3 سنين لحد 10 سنين 11 سنه. بيزيد السعر مع المقاس؟ نفس السعر. كل مقاساته بنفس السعر. ده عامل 150. في منه المستورد زي كده معاه بونين. سلوبيت بالبونيه بتاعه عامل 215 لحد 240. في السبايدر وفي سوبرمان وفي باتمان والحركات دي. ده كل الاشخاص الكرتونيه. ايوه الاطفال بتحبها. تمام. الموديل زي كده ده تيشيرت وشورت بدل السلوبيت الوان بيس. ده فتاتين. ده عامل 175. تمام. لابس معاكي من سنه لحد 8 سنين. بت اولاد عامل 150 يا 175 حسب المرحله بتاعته. مرحلتين. تمام. معاكي لحد 14 سنه. دي بقى شورتات بحر اولاد. ده من غير بقى الاستريتش اللي بتبقى واسعه على الجسم. تمام. ده عامل 80. في منه الوان ومقاسات. معاكي لحد 12 سنه. من 3 سنين لحد 14 سنه. ده سعره 85 جنيه ولما بيعلى ده 80. 80. تمام. سعر واحد. في عندك زي ده كده عامل 85. تمام. اطفالي برضه من اول 3 سنين لحد 6 سنين. تمام. عامل 55 اول مقاسين. نفس هو المرحله الكبيره بتاعته. سن المحايد 3 مقاسات 12 ل 16 75. تمام. بصوا دي اشكال برضو تانية. ده شورت محايد. مقاسه اكسلان. بيجي مقاس واحد وان سايز. ده سعره كام؟ ده عامل 95. في منه 7 الوان. في عندك موديل زي كده. اسمها تاني موديل تاني. تمام. لا
لا ده انت عندك تشكيله حلوه جدا، يعني هتخش العيله تطلع بص كلها لا مكسيه من عندك. الناس الكبار حبايبي. عشان برضو ما يزعلش، مش ما هيجي يدفع وما ياخدش حاجه. وساده اهو. اه عشان ما يقوليش انا عايز مش عايز عليها رسومات وكده. اه في مقاسات لحد وكوب. مقاس 74، يعني مهما تاكل هتلاقي. طب ده بكام بقى؟ ده عامل 110. ده ولما يا سيدي لا كله سعر واحد، سعر طيب. واحد. له مقاسات خاصه. ده لو حب يروش بقى شويه. شويه بقى. ماشي، ما هو صارف بقى. ايوه. ده مقاساته من 4 اكس ل 6 اكس. اوه لحد 6 اكس عامل 105. تمام. في منه الوان كتير ورسومات. سعره كام؟ ده ب 105. ب 105. عندك موديل البرمودا بقى. عشان لو عايز يقعد بقى كده ويستمر. ايوه. لو عايز حاجه طويله موجود اهو. ده عامل 140 بكل المقاسات بتاعته. تمام. لحد مقاس 64. تمام. عندك ده بقى شورت شبابي. بصوا الشورت ده عليه سحالف كده وشكله حلو. ده حلو، ده شبابي كده بقى. ده شبابي بقى دلع شويه. ده عامل كام؟ 120. مقاساته مقاساته من ميديم ل 2 اكس. تمام.